السلام عليكم. خلق الله تعالى نعم لا تحصى للإنسان ليأكلها ويشربها، وبعضها لديه القدرة على مواجهة نقص الغذاء والماء، واحد منهم بقيخ إنه ليس لذيذا فحسب، بل إنه أيضا مغذي جدا، لا يروي تناول البطيخ العطش فحسب، بل يخفف الجوع أيضا. البطيخ فاكهة غنية بالماء، هذا هو السبب في أن تناول البطيخ في الصيف لا يعوض فقط نقص الماء. بدلا من ذلك تظل المعدة والجسم على وجه الخصوص باردين. تناول البطيخ مفيد جدا في العديد من الأمراض. يعتبر البطيخ أيضا مفيدا جدا لفقدان الوزن، لكنك ستفاجأ بمعرفة ذلك. لا ينبغي أن يؤكل البطيخ إطلاقا في بعض الأمراض، لأنه في بعض الحالات إذا كنت تأكل البطيخ لذلك يمكن أن تضر أكثر مما تنفع. ما هي فوائد تناول البطيخ؟ وماذا يجب على الناس تجنب أكله؟ دعونا نعرف مزايا وعيوب البطيخ. إذا كان لدى أي شخص مشكلة الحجر لذلك يجب أن تأكل البطيخ. الأشخاص الذين لديهم حصوات في الكلى وإلا هناك مشكلة مع الحجارة لذلك يأكلون الكثير من البطيخ، لأن البطيخ يحتوي على كمية أكبر من الماء، كما أنه يساعد على تطهير الكلى لذلك يكون طعامه نافعا. ومن كان عنده مشكلة بالحجارة يعتبر البطيخ أيضا مفيدا جدا لفقدان الوزن. يجب تضمين البطيخ في النظام الغذائي لفقدان الوزن. يحتوي البطيخ على عدد قليل جدا من السعرات الحرارية، لكنها تحافظ على المعدة ممتلئة لفترة طويلة. يحتوي 100 جرام من البطيخ على 30 جراما فقط من السعرات الحرارية. يحتوي على حوالي مليغرام واحد من كربوهيدرات الصوديوم، 8 جرامات من الألياف، زيت مؤشر 4 جرامات، سكر 6 جرامات من الفيتامينات، فيتامين أ 11%، 13% من فيتامين سي. يحتوي مؤشر البروتين 0 على 6. يقوي البطيخ جهاز المناعة وأيضا مفيد للعيون. البطيخ غني بفيتامينات سي وإي، يقوي جهاز المناعة وأيضا رائعة للعيون. تناول البطيخ لا يبرد المعدة والجسم فقط، كما أنه يحافظ على برودة العقل. يعتبر تأثير تناول البطيخ باردا، وأكل البطيخ لا يجعلك تشعر بالانتعاش فقط، كما أنه يهدئ الأذكياء. لذلك كلما كان لديك صداع شديد تأكد من تناول البطيخ، كما أنه يعطيك راحة فورية من الصداع. اطحني بذورها وضعيها على جبهتك، كما أنه يعالج الصداع. يعتبر البطيخ أيضا مفيدا جدا لمرضى ارتفاع ضغط الدم. الأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم يجب أن يأكلوا البطيخ. يحتوي البطيخ على القليل جدا من الصوديوم وهو بارد أيضا. كانت هذه فوائد البطيخ، والآن دعونا نتحدث عن الأشخاص الذين يجب ألا يأكلوا البطيخ. لا ينبغي أن يأكل البطيخ من قبل مثل هؤلاء الناس الذين يعانون من الربو أو الحساسية، لأن التأثير بارد ويمكن أن يسبب التهاب في أنبوب الوريد. بالمناسبة يمكن أن يزيد من مشكلة العطس. إذا كنت تتناول الأرز أو الزبادي فعليك الابتعاد عن البطيخ، لأن تناول البطيخ في هذا الوقت يضر أكثر مما ينفع. إذا كانت معدتك فارغة أو ربما تفكر في تناول البطيخ في الصباح، لذا قم بتغيير هذه العادة. يمكن أن يسبب تناول البطيخ على معدة فارغة أيضا آلما في المعدة. لا تشرب الماء مباشرة بعد تناول البطيخ. شرب الماء على الفور يمكن أن يسبب القيء. إذا أصبح حلوا في الفم يجب عليك فقط شطفه. لا ينبغي أن يؤكل البطيخ في الليل، لأنه يمكن أن يزيد المخاط ويمكن أن يزداد الألم سوءا، لكن في ضوء مخاوفك قرر أن تأكله، لأن البطيخ لا يفيد في الظروف المعاكسة. حسنا، هذا كل ما في فيديو اليوم. إذا أعجبك الفيديو يرجى الإعجاب به، وتأكد من مشاركتها مع أصدقائك ومعارفك الآخرين. انقر فوق زر المشاركة أسفل الفيديو للمشاركة، وتأكد من مشاركته على فيسبوك وواتساب وإنستغرام لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو مثل هذا. الاشتراك في القناة لدينا.